هادشي هذا إزار ديال بيت الناس. شتي هذا راه إزار وتتخشى فيه ال couvre-lit. خيداس. عنده سلسلة، كاين اللي عنده العقادي تتحيديه بحال بغيتي تبدلي، تتحيدي تبدلي ال couvre-lit في واحد اخر تيتصبن. عندهم هاد الميزة زوينة اسراك. عجبني هذا محل كامل ديال الفوطات وهذا الشيء ديال هكا les زوار ديال الكوفرليات بحال هكا الشكل، كيف ما تتشوفي هاد الشكل كيف ما هو، كيف ما مصورينه كيف ما هو. هذا ديال الوليدات، هذا ديال واحد، هذا ديال شخص واحد، هذا ديال شخصين. ها هما les زار اللي خديت، سميتو couvre-lit، les زار ديال couvre-lit والخيطات. خديت هاد الشكل هذا في ال bleu، عندي نيت الزريبيات فيهم ال bleu وهذوك الخوامي gris ومايلين لل bleu، وعندي هادو في ال bleu gris، هو gris bleu ماشي gris، هو gris و bleu. ايوا خديت هذا على حسابهم بحال هكا. هذا تيجي تلمطي به الناموسيه، وهذا تيتلمط به ال couvre-lit. هادو المخيطات بحال هذا الشكل نفسه، تكذبوش هما، تشوفي هنايا هو هذا. صافي خديت هذا وخديت الاخر، خديت واحد اخر حتى هو قولي gris، حتى هو gris، فيه ال gris الغالق والفاتح وكاع كاع الكريات كاع الالوان ديال ال gris فيه. عجبني، تعجبوني انا هاد الالوان الدافئه. هذا ديال ال couvre-lit، وهذا اللي زار ديال الناموسيه، وهذا مخدات بحال هكذا. شفتوا انا عندي الزريبيات في داك ال bleu، bleu gris، مايل ل gris، ال bleu و gris بجوجهم. قلتي هذا على جوج الجوايه، بغيتي ديري على هاد الجهة، بغيتي ديري على هاد الجهة، يمشي معاهم كاملين صافي، نمشي معاهم كاملين، نمشي مع داك اللوين. اختي هادو طلعوا لي في راسي صافي، خص بنادم يبدل، طلع ليا شي حاجة في راسي خصني نبدل ضروري، الا ما بدلتش ما نرتاحش. ايوا هادشي اللي كاين، ماشي زعما غادي نبدلهم غادي نلوحهم، لا غير نبقى نبدل بهم حتى هما، فهمتوا؟ يدخل الجديد وصافي. ها انا صافي وجدت الفطور، دابا واجد نجلسو نفطرو، بقى والو، بقى شي نص ساعة، حيت راه عندي منهم، عندي اللوينات، عندي في هادو، هاد ال saumon، عندي في ال saumon عاوتاني بارد على هاد اللون هذا، وعندي هادوك، عندي عاوتاني ال gris، راه عندي تنبدل بيهم، ولكن طلعوا لي في راسي نبقى نبدل بيهم صافي. مزيان التغيير، حلو التغيير. في الميغروس جبت فيري كان خاصنا، وجبت الورقة عاوتاني ما قدتنيش، كندير بها البوريك، وجبت السميده، السميده رقيقه ديال الحلويات، ندير بها واحد الحلة، والبزار خاصني البزار صافي. الدنجال حتى هويا زدت منه، ندير زعلوك. زعلوك ديالهم، تنشويه انايا، تنشويه، تندير عليه الثومه، صافي. وهذا شنو اخر؟ هذا سميتو ال pistache مطحون، حتى هو غنديرو فوق داك الحالة نوريه لكم. هذه القرعة اللي غندير في الماكله، في الطبق الرئيسي، القرعة والدنجال، القرعة والبطاطا. بطاطا عندي وزدت منها باش ما ينقصنيش. صافي، هذا التفاح. اليوم فطرنا saumon، فطرنا اليوم ال saumon اختي، بدلنا شوية saumon، شوية البطاطا في الفران. صافي، و هنايا اتاي تيطيب، هنايا شوربة ديال الشعريه. هنايا شوربة الشعريه. شنو علينا نحب؟ صافي، شلاضه دخيزو نزيدو عليها عصير ديال سميتو، عصير ديال ال fraise مع الليمون.